وين شحال من خطره راهم يتبعونا في كاع الاماكن نلقوهم، ومازال في النهائي نزيدوا نشوفوا اكثر ان شاء الله. ماذا بينا ما ديربي وين رانا خاوه، وان شاء الله تفوت غاية ان شاء الله. حسين، البونتو اليوم ظهر لي ال tir مزيانه برشا. الحمد لله، ما المهم نربحوا n'importe qui اللي marquer، انا ولا اي واحد، المهم النتيجة تكون في صالحنا ونتاهلوا النهائي. تلعب في تونس باش يكون match spécial اللي كنت contre la Tunisie. Non normal، ما كاش، ما رانا خاوه وان شاء الله تفوت bien ان شاء الله. باش تكمل في l'Étoile؟ Bien sûr، نكمل عامي في l'Étoile، عندي contrat مع l'Étoile نكملها، وان شاء الله كل شيء بمكتوب.